اقسم بالله اقسم بالله كمان مرة اللي بيعمله الزمالك ده عكس قوانين الطبيعة. مش ممكن الزمالك هيجيب لي جنان، هيعمل لي هس. الزمالك بيعمل الغير متوقع، الزمالك بيفوز على المصري ويتصدر مجموعته في الكونفدرالية. انت متخيل ومدرك الفكرة؟ الزمالك الغير منطقي، الزمالك بيعمل الغير متوقع حرفيا. يعني محدش كان يتخيل، محدش كده اكبر المتفائلين، محدش كان يتخيل ان الزمالك يتصدر المجموعة ويتعادل مع المصري ماتش ويكسب ماتش. انت متخيل؟ المصري اللي هو المفروض متصدر المجموعة وكايزر تشيفز اللي هو تحتيه على طول وكان تاني المجموعة كمان قبل الماتش على طول، فما كانش قدامنا حلول غير ان احنا نكسب. ما كانش فيه اي حلول غير ان احنا نكسب، هو الحل الوحيد اللي قدامنا وكسبنا. الزمالك بيقدم عظمة، والله العظيم الزمالك بيقدم عظمة. الزمالك كبير، الزمالك ما بيقفش على حد، الزمالك عمره ما وقف على حد. اللي احنا اتعودنا عليه هو ده الزمالك، هو ده الزمالك في اصعب الظروف واحلك الظروف. هو الزمالك بيكسب اي حد وياخد البطولات في اصعب ظروفه. محدش يتوقع 1% ان الزمالك ياخد بطولة، بس الزمالك ما بيستسلمش، الزمالك ما بييأس. الزمالك هو الزمالك، وجمهور الزمالك هو الداعم الاول للفريق. جمهور الزمالك هو اللي مخلي الزمالك عايش لحد دلوقتي. انت لو هتيجي تبص على الزمالك مفيش ادارة، مفيش مدرب، مفيش لعيبه. احنا انصاف لعيبه اللي بتلعب دي، اوعى تفكر ان اللعيبه دي عندنا لعيبه، دي انصاف لعيبه والله العظيم. ولا في مدرب ولا اداره ولا فلوس ولا اي حاجه، بس بتشوف عظمه. الزمالك بيقدم عظمه، الزمالك هتلاقيه دايما بيبهرك، والله العظيم الزمالك دايما هتلاقيه بيبهرك. هات لي واحد بس كان يتوقع ان الزمالك بالظروف دي باللعيبه دي بالمدرب ده بالاداره دي يتصدر مجموعته في الكونفدراليه. هات لي واحد يقول كده. لا، والزمالك بينافس على الدوري يا بيه. يعني الزمالك فرق نقطة واحدة عن الأهلي، نفس عدد الماتشات. الزمالك لسه في المنافسة على الدوري. انت متخيل؟ انت متخيل بينافس الأهلي اللي هو جايب زيزو وتريزيجيه وبن شرقي وكاموش وجايب بلاوي زرقاء؟ لا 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 لا، الزمالك عكس الطبيعة، الزمالك كسر كل قوانين الطبيعة. الزمالك كبير، الزمالك كبير وفي اصعب الظروف بيبان ان الزمالك كبير. الزمالك كبير غصب عن اي حد. الزمالك مرعب الزمالك مش كبير وبس، والله العظيم الزمالك مرعب. الزمالك ما حدش يتوقعه. الزمالك ممكن يكون بيموت وتلاقي الزمالك فجأة طلع من العدم. هو الزمالك، هو ده اتعودنا عليه على كده. ده الزمالك يا جدعان. وبعدين عم ادم كايد، يا عم ادم كايد، زيزو مشي وغار في داهيه. ايه حوار العارضه؟ بجد ما تروح تستحمى بقى يا عم. ايه حوار العارضه معانا؟ مش كده، مش تاني ماتش على التوالي يا عم ادم قلنا زيزو مشي واترحمنا من الموضوع ده، تجي لنا انت يا عم ادم يا كايد انت؟ ما ينفعش والله. استحمى بقى يا عم واعمل اي حاجه، ولا ده سحر اسود في النادي ولا ايه الدنيا؟ ما احنا عايزين نفهم برضو، والله العظيم عايزين نفهم. يعني انا شفت اخر فرصة للمصري كان خلاص لمسة كده نتشها الواد في الجون، خلاص راحها في الجون جنب العارضة، قلبي وقف ساعتها. ما قدرتش يا عم ادم. خلصوا الدنيا، خلص الدنيا. عدي الدباغ انا مش فاهمه. عدي الدباغ كورة و10 بره، يعني عدي الدباغ يسجل هدف ويضيع 20. ما ينفعش يا جدعان، والله ما ينفع. عايزين نخلص بدري بدري بدل اللي احنا فيه ده كله والقلق والتوتر ده. احنا بنلعب على قد امكانياتنا، فنخلص بدري بدري بجد، نخلص بدري بدري. خوان بزيرة انا مش شايف ان خوان بزيرة ممكن يبقى لعيب في نادي الزمالك، والله العظيم بجد. هو بيلف حوالين نفسه، يعمل له كام ترقيصه ويجي قدام الجون. كل سنه وانت طيب. مفيش خوان بزيرة. ما هو مش ده اللاعب اللي انا ادفع فيه 2 مليون دولار، يعني بجد مش ده اللاعب اللي انا ادفع فيه 2 مليون دولار والنادي اصلا بيشحت. انت متخيل؟ فانت لو تعرف تسوقه وتبيعه برقم كويس يلا تمام. والله العظيم في لعيبه في الدوري المصري هتفيدك احسن منه، ده بجد. انت لو رجعت مصطفى فتحي يديك 10 مرات خوان بزيرة، 10 مرات. فانت ممكن تبيعه وتسوقه وتجيب مصطفى فتحي. عشان كده مش هينفع بجد، بجد مش هينفع.